إذا تريد تنجح من الصف الخامس علمي بكل سهولة وتحصل على المعدل العالي، ادخل إلى تليجرام وانضم إلى قناة حمزة عباس وقناة أستاذ خامس علمي. طبعا المعرفات موجودة أمامكم، روابط القنوات موجودة أسفل الفيديو بالوصف وأيضا بالتعليق المثبت. هاي القنوات تحتوي على كل شيء جديد راح يفيدك. وأكيد لا ننسى بوت حقيبة طلاب الخامس علمي. هذا البوت يحتوي على كل شيء تحتاج من كتب، ملخصات، أسئلة، شروحات، وكل هاي الأمور تتقدم بشكل مجاني. هذا البوت تقدر تعتمد عليه وتستفاد منه بوقت دراستك وامتحاناتك. أيضا المعرف موجود أمامك والرابط موجود أسفل الفيديو بالوصف. كل الأشياء اللي دا نقدمها بشكل مجاني، لذلك انضم واستفاد.